رسميا الكابتن ايمن الرمادي هو مدرب الزمالك الجديد. بص، هي القصه مش في قصه ايمن الرمادي ولا بيسيرو. يعني انا عايز اقول لك ان فنيات ايمن الرمادي يعني اعلى من بيسيرو. دي ما فيهاش اختلاف يعني. ولكن ايمن الرمادي نفسه ما حدش يعرف اذا كان اهلاوي ولا زملكاوي. هو رمادي، يعني رمادي لا ابيض ولا اسود، بين البنين. ولكن يا جدعان، في الاول وفي الاخر مشكله الزمالك غير مشكله الاهلي خالص. يعني مشكله الزمالك مش في انها تحل مدرب وتجيب مدرب جديد. القصه مع الاهلي كانت مختلفه. يعني الاهلي شال مدرب، بس الاهلي كان عنده لعيبه. المدرب بقى ما كانش عارف يطلع قدرات اللعيبه دي في الفتره الاخيره. وفي لعيبه كتير جدا كان قرب ينسيهم الكوره. يعني احنا عندنا الامكانيات وعندنا اللعيبه وعندنا، ناقصنا مدرب كويس. وانت شفت الكلام ده لما عماد النحاس جدد الطموح عند اللعيبه، جدد الدوافع عند اللعيبه، وفي الاخر شفت النتيجه. يعني شفت النتيجه، يعني حتى لو مش باحلى حاجه انت شايفها، ولكن كسبنا ماتشين ورا بعض في الدوري، ماتش ثلاثه وماتش خمسه، وعاملين نتائج كويسه، واللعيبه ابتدت تظهر، واللعيبه اللي كانت قاعده دكه وريحت رجعت تاني وبتعمل مستوى كويس زي السوليه وقفشه والشحات. فانا بالنسبه لي مشكله الزمالك بقى عكس مشكله الاهلي خالص. يعني مشكله الزمالك المشكله مش في المدرب، المشكله في كواليتي اللعيبه اللي عندك. انت كواليتي اللعيبه اللي عندك اصلا لو جبت اي مدرب في الدنيا مش هيعمل نتائج كويس، او مش هيعمل نتائج كويس. انت ما عندكش لعيبه اصلا عندها دوافع، ما عندكش غير 3 4 لعيبه، وممكن اقولهم لك زي حسام عبد المجيد مثلا. عندك محمد شحاته وبنتايج، وعندك مثلا تقريبا ما فيش، يعني تقريبا ما فيش تاني غير دول. يعني انت فاهم القصه. فانا بالنسبه لي دول تبني عليهم. فانت الكواليتي اللي عندك اصلا مش قصه مدرب، هي قصه كواليتي وقصه ان انت ما عندكش لعيبه. القصه في الزمالك يا جدعان مش مشكله مدرب بقى ولا لعيبه. القصه كلها مشكلته في الادارات. يعني اداراته والديون اللي عليه والفلوس اللي عليه هي اللي موقعه النادي. ملهاش علاقه بالمدرب. اي مدرب هيجي مع الزمالك ممكن ينجح ماتش اتنين تلاته وهيفشل في الاخر لو ما جبتوش لعيبه على اللعيبه اللي انا قلتها علشان تقوم الفرقه. يعني الزمالك علشان يقوم كويس ويبتدي تاني في المنافسه عايز اقل حاجه 6 صفقات ويكونوا سوبر. فانا بالنسبه لي ايمن الرمادي والله العظيم انا بحبه جدا، بحبه جدا، وخايف يفشل مع الزمالك. انت فاهمني؟ بس ادي القصه.